الله الرحمن الرحيم. هذا الشيء الله طلع انتما على المغرب كاملو، وتنحمد الله وتنشكره لما كاين لا ضحايا لا والو، وهاد الخسائر الحمد لله الله تعوض. اخويا حنا ما علينا ما بينا، قاعدين في الحومه تفافتني اخويا، الله يجيب السلامه الله يلطف بينا وصف. المهم اخويا هذا الشيء هذا اول مره تنعيشه، ما عمرنا عشنا هذا الشيء، هذا ما عمرنا شفنا هذا الشيء، هذا اول مره في حياتنا كامله تنعيشه هذا الشيء هذا اخويا. الله يلطف بينا الله يجلي فيها الخير. انا قلت اخويا اليوم الجمعه، قلت الله يعاون زعما صافي سالت سالت لقيته تاع الدنيا من الاخر اخويا. نقول لك داكشي اللي في قلبي، قلت صافي سالت الدنيا اخويا، تخلعت. الناس اللي كانوا معاك شنو؟ كلشي تيشهد، كلشي تيشهد، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، كلشي اخويا تيشهد، كلشي تخلع. عباد الله خارجه وكل خويا تخلعنا، نكذب عليك اخويا تخلعنا. هاد الشيء هذا ما عمرنا عشنا حنا، ما عمرنا شفناه، ولي جينا قال لك عاش واحد لقيته حنا ما عمرنا شفنا هاد الشيء هذا تيخلع. واش بينا نديرو؟ الله يلطف بينا والله يسامح لينا. اكثر غير منكر اخويا، اش بنقول لك اكثر منكر بالجد. خلعنا وخلع والي جينا وعباد الله. شوف انت تشوف اخويا عباد الله كاع ما بتدخل جورهم، كلشي مخلع. يا اخويا كيما شفتوا هاد الزلزال جا شويه صعيب بالنسبه لينا، حنا كنا داخلين اخويا للدار وتنحسوا بحال شي راه داك في الاول، في الثاني ولينا حاسين بالارض تتمشي وتجي، و شويه بدا حملنا الله وخرجنا لبرا وفات الحال بعدا. اول مره كتعيش انت هاد؟ اي اول مره، ماشي ما عمرنا سمعنا احنا بالزلزال ولا شناه كاع. الزلزال اخويا اول مره تنعيشو. اخويا انا كنت في المحل ديال العمل ديالي، لان تنعمل في واحد القهوه كحارس، كنت في المحل كنت ديك الساعه القهوه باقي ما ستاتش، كان ديك الساعه الكليان قاعدين تياكلوا هكا. المهم ملي جا الزلزال واحد شويه هو طفى الضو، طفى الضو في الشارع كامل، طفى في القهوه، طفى سميتو، وخرجوا الناس خرجوا تيجريو، حتى حنا بقينا تنجريو تنذكروا الله سبحانه وتعالى حتى دا الزلزال. المهم تقريبا القضيه فيها شي ثلاثه دقائق حقيقه، تخلعنا وتخلعوا الناس وسميتو، والله سبحانه وتعالى سلموا سلموا الحمد لله. ما كانش خسائر في الارواح، ولكن بعض المناطق كاينين خسائر حقيقه. بهذه القوه هذه اول مره تشاهدها، ما عمرنا شاهد، كان كنا شاهدناه وسميتو، ولكن كان خفيف. بهذه الحته هذه ما عمرنا شاهدناه.